سبحان الله، الشمس مخلوق عجيب، واللي اعجب منه قولوا ما شاء الله خاطره وخالديه خالد. على الله امس بالليل ذكرت كلمه حلوه كان قالها لي الوالد سيدي الاستاذ الشيخ احمد رفاعي وزير نائب الشيخ الطريق رفاعي الصوفي، قال لي يا ابنائي خالد خليك طبيعي، يقول لا انت وزير ولا انت نائب ولا انت سياسي ولا انت شيخ طريقه صوفيه مثلي ومثل غيري، فيقول احسن اللي يعجبني فيك انك انت طبيعي، يقول خليك طبيعي بالحياه، يقول عيش الحياه الطبيعي. سبحان الله، حتى ذكرت الله يرحمه جدة ام حسين ليلى محمد صالح حمدان البصري كانت تقول عشنا احنا في البصره حياه طبيعيه، تقول سنه وشيعه وصبه ومسيحيين ويهود، يقول كل الطوائف عشنا الحياه، تقول كذي انتم، تقول مثل ابوك يعقوب الرفاعي يحب الكل والكل. يعني سبحان الله، الشمس هي من الطبيعه والطيور، اليوم الجمعه سبحان الله لا تقوم القيامه الا يوم الجمعه، ما ندري الصبح ظهر ليل صباحا مساء ليلا ما ندري، ومتى اعلم الغيب الا الله. خليك طبيعي، مرات الكويتيين هني بالدفان وغيرهم وهدي هدي، خليك طبيعي صدق. هو التصنع مو زين، التصنع اي والله صدق يبقى، والتصنع جهاله. فسبحان الله الانسان ان شاء الله يقدر يكون طبيعي 24 ساعه. قولوا سبحان الله، الطبيعي يغلب التطبع، الله بالقران يعني سبحان الله يوسينا اهم شيء. يا ايها الذين امنوا جاهدوا باموالكم وانفسكم، لان ان شاء الله يا رب الشمس اللي تشرق علينا وتشرق على اهل فلسطين ولبنان والمجاهدين والمجاهدات، ان دعائنا يوصل لهم وان شاء الله النصر كل يوم وكل لحظه. يا رب جاء سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. الطبيعي يعني من الطبيعه، في بدون ذكر ماركات تجاريه يعني الناس هبت فيها، ومرات الاكل كان الواد يقول كلهم يقولون لك هبات، تحب تاكل اكل طبيعي، بس بعدين سبحان الله الطبيعه الحين صارت يعني من المهدي الى اللهد، يعني الاكل صار مهما حاولت يعني يدخل فيه مكونات تربه، يعني الا المناطق اللي كان ذكر احنا مع الوالد سبع سيرة حالج في مانيسوتا مايوكلينك، كان في اراضي بكر، يقول يا ابني خالد هاي اراضي بكر خضراء. سبحان الله، طبيعي طبيعي، ما تشوفون مرات يقول لك هذا عصير طبيعي فريش. يا رب الشمس من الطبيعه وهي طبيعيه، والكره الارضيه وكل احنا فيه طبيعي، لان الانسان هو اللي احدث حتى النفط، وحتى يا رب اهم شيء لسان ذاكر، اللهم صل محمد وعلى صحبه وسلم، لا اله الا الله محمد رسول الله، محمد والم طبع حلو مو اكشر. خليك يا خالد سيدي السيد هاشم السيد احمد الرفاعي مريد طبيعي يا رب. سبحان الله، اتذكر ايام الانتخابات كان يقول الواد انا تبع المنصوريه، ولا يا ابني كانوا اللي حاتون الله والمفاتيح الانتخابيه. سبحان الله، المال المال يلعب دور. سبحان الله، كان ذكر الوالد يقول يا ابني في ناس هو ناجح بس هو يبي ينجح وياه ثلاث اربع، يقول يا ابني رؤوس اموال. يا رب المصريين يقولون طبعه جميل، كنت يقول طبعك شر. طبيعي ان الشمس تغرب وتشرق والناس تدعي يا رب يا رب ان احنا نكون نعيش حياتنا طبيعيين، ما نمثل ديكوريشن.